في سيديهات تنتشر بهذا الشكل فيها فضائح جنسية مدرب الكاراتيه، فهنا هتطال سمعة عائلات. وتساءلنا طب السيدات التي ظهرن في هذه السيديهات ماذا كان مصيرهن؟ عنتيل المحلة، الشخص اللي خلى 70% من رجالة المحلة تشك في مراتاتهم. مدرب الكاراتيه المتهم بممارسة مع 25 سيدة داخل نادي بلدية المحلة وخارجه أيضا. عن راجل متمرس، عبد الفتاح أحمد عبد الفتاح محمد الصعيدي أو عنتيل المحلة. أنا ريشة وأنت في فتح الملف القديم. نبدأ ونصلي على النبي ونخلي صدرنا رحب ونبدأ الانترو على ما تعمل لايك طبعا. عنتيل المحلة أو الأسطورة أو مدرب الكاراتيه، كل دي أسماء شهرة عبد الفتاح اللي احنا اتكلمنا عنه. في شهر 4 سنة 2014 تحديدا تصحى المحلة كلها على أخبار فيديوهات مسربة على الموقع ياه وخارج الموقع. الفيديوهات في الاول نزلت على تليفوناتهم الشخصيه. الفيديوهات اللي اتسربت ديت فيها شخص بيصور ستات وهم في وضع مش ولا بد معاه. في الوقت ده انا فاكر كويس جدا نسموا اللي حصل في المحله ده بثوره الشك. هو كان الموضوع اتعرف اعلاميا كده لان اللي كان بيشك في مراته مثلا بنسبه 10% بقى يشك فيها بنسبه 99%. ومعرفش ليه 99 بس هو كده، خاصه بعد ظهور ستات اصلا اجوازتهم ما كانوش يتخيلوا ان هم يخونوهم، وللاسف لقوهم في الفيديوهات اللي من النوع دوت مع الشخص ده. وده ادى وقتها لشهرة المقاطع دي لان كل من هب ودب دخل بقى عايز يشوف بقى مراته في وسطيهم ولا لا، عايز يطمن شكوكه ومن حقه. والمقاطع بقى وقتها عملت الاف بل ملايين الزيارات، بقى اللي رايح واللي جاي عايز يطمن على حريمه وخلاص. لكن الشهرة المرة دي ما كانتش مفيدة نهائيا، ده طبعا لان صاحب القصة نفسه اتقدم فيه بلاغات، وده اللي ما كانش متوقع نهائيا ان جوز حد منهم يخرج عن صمته ويقدم فيه وفي مراته بلاغ بتهمة الزنا. وهسمعكم دلوقتي المداخلة بتاعة الراجل دوت مع الاعلامي وائل الابراش الله يرحمه. سيديهات هو الاستاذ امين وهو يعمل في السعودية. اسالك انت بتشتغل بقالك كام سنه في السعوديه؟ بقالي 8 سنين. 8 سنين. طيب 8 سنين انت بتشتغل ولكي تنفق على عائلتك يعني على اسرتك. ان شاء الله. ان شاء الله. عندك اطفال، عندك اولاد من زوجتك؟ وبعد كده اللي حصل كالاتي، اتقبض على الراجل دوت وهو خارج من شغله وقتها. وهنقرا مع بعض المحضر اللي كان معمول بالوقائع دي. نفتحه على الجهاز كده هوت بيقول لك المحضر رقم كذا لسنة 2014 تحديدا 6/4/2014. ده اليوم اللي اتقبض عليه فيه. سين الاسم والسن والوظيفة. أنا اسمي عبد الفتاح أحمد عبد الفتاح محمد الصعيدي، عندي 39 سنة، بشتغل في محطة الإذاعة والتلفزيون. سين ما أقولك فيما هو منسوب إليك من إنك تبين قيامك بارتكاب أفعال مخلة بالحياء. ما حصلش. معرفش حضرتك بتتكلم على ايه. انا في شغلي ولقيت نفسي هنا. انا يا دوبك عربيه البوكس خدتني من قدام الشغل وانا مروح، خدوا مني الموبايل وركبوني البوكس وقالوا لي ما تقلقش احنا عايزينك في كلمتين. سين تعرف ايه سبب ضبطك بالظبط؟ هم بيقولوا لي في صور لا مؤاخذه يعني كده نازله لك على النت يعني. سين هل تم اطلاعك على المقاطع دي؟ ايوه، وكان فيهم 5 مقاطع ليا ودول كانوا بره النادي، وكان في مقطع واحد بقى لوحده كده كان جوه النادي بصراحه، كان مع واحده تقريبا اسمها سين. هل المدعوه اللي انت ذكرتها ديت تعرف ان انت كنت بتصورها؟ كانت عارفه. وده كان جزء من التحقيق اللي تم مع عنتيل المحله. بعد حبسه احتياطيا بقى تيجي نتيجه معمل الادله الجنائيه ويتم التاكد فعلا انه هو اللي كان في الفيديوهات، لانه اثناء التحقيق انكر بعد كده وجوده في الفيديوهات اصلا. والناس اللئيمه اللي شافوا الفيديوهات ديت عارفين متاكدين مليار في الميه ان هو عارف هو بيعمل ايه وكان عارف ان هو بيصور. تم وقتها بقى إحالة القضية دي من النيابة لمحكمة الجنح، واللي كان قرارها وقتها حبس المتهم ملقب بعنتيل الغربية أو عنتيل المحلة، والست اللي جوزها بلغ عنها الراجل اللي كان شقيان في الخليج، وهي كانت قاعدة هنا بتقطف وتلطف مع العنتيل. حكم كان 2 سنين سجن هو والست دي، مع تغريم كل منهما مبلغ 10,000 جنيه على سبيل التعويض للزوج، لأنها أصبحت قضية لا، ما هو لازم الرأي العام يعرف، يعني لازم يتقدم شكوى في واحدة زي كده علشان بعد كده كل واحدة تعرف ان في انسان قذر بيصور وبيستغل واحدة او واحدة
بتمشي. المفاجأة بقى ان هو بعد ما قضى العقوبة وخرج لنا ظهرت ليه صور تانية، والكلام ده في 2018 تقريبا، ودي اخر مرة اتشاف فيها، ودي الصور بتاعته ناس لقطتها له كده وهو مش واخد باله. وربنا يستر. كان معكم عمو ريشة اللي مش عاجبه العيشة. السلام عليكم.